شاكرة، ولا شاكرة. غدا مع 10، غدا بالليل مع 10، غدا مع 10، بالليل مع 10. علاش علاش في البطلة؟ غدا بالليل مع 10، المسيرة في البطلة، المسيرة في البطلة. الفوسفات وجوج بحور، هاد الشعب ديما مقهور. الفوسفات وجوج بحور، هاد الشعب ديما مقهور. الفوسفات وجوج بحور، هاد الشعب ديما مقهور. الفوسفات وجوج بحور، الفوسفات وجوج بحور، وهاد الشعب ديما مقهور. الفوسفات وجوج بحور، هاد الشعب ديما مقهور. الفوسفات وجوج بحور، هاد الشعب ديما مقهور. الفوسفات وجوج بحور، مقهور ديما مقهور. الفوسفات وجوج بحور. الرشوة، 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 الرشوة. غالي إلا جاك الضو غالي، إلا جاك الضو غالي، إلا جاك الضو غالي، إلا جاك الما غالي، إلا جاك الما غالي. محركة شعبية، محركة شعبية، محركة احتجاجية، وغتحكم الشعبية، وغتحكم الشعبية. اللي كيبقى عليك وعليا، وغتحكم الشفارة، وغتحكم الشفارة. صحاب الكراش الشفارة. مقهور ديما مقهور، مقهور ديما مقهور، مقهور ديما مقهور. الاستعمار الفرنسي، الاستعمار مشى، ولكن خلى لنا الاجيال ديالو، خلى لنا الاحياء ديالو، خلى لنا عباد الله اللي عندهم جوج الجنسيات او ثلاثه. واتحدى شي مسؤول هنا عندنا في البلاد ما عندوش جوج الجنسيات او ثلاثه. الانسان اللي ما عندوش وما كيعاملش هذا المغرب هذا، علاش؟ لانه داير جوج الجنسيات او ثلاثه، تيقول لك ها رجل هنا ورجل لهيه. هنا كاين المغاربة اللي عندهم جنسية وحده وكيموتوا في هاد البلاد وكيعيشوا الظلم في هاد البلاد وكيعيشوا الفقر في هاد البلاد. ما بغيناش اللي عندهم ال nationalité من الزعماء الاحزاب ومن المسؤولين الحكوميين، كلهم عندهم double nationalité لانهم ما عندهمش الكبده على هاد البلاد، ما خايفينش على هاد البلاد. علاش؟ لان في كرشهم العجينه، لان في كرشهم العجينه، عارفين غادي يجي واحد النهار غادي يتحاسبوا فيه، عارفين غادي يجي واحد النهار ديال ساعة الحقيقة. وها هي الآن، ها هي الآن الشعوب ديال العالم العربي والإسلامي تستفيق لتناهض هاد الحكام الفاسدين والمفسدين اللي كلاو الثروة ديال الشعوب ديالهم ومازال كيقمعوا فينا، ومازال تيقمعوا فينا، ومازال تيعتقلوا. الجماهير ديال اكادير الكبير، اليوم حركة 20 فبراير باكادير الكبير جاية منظمة تظاهرة دعوية، المسيرة ديال غدا اللي غتكون في ال abattoir امام سينما السلام مع 10 الليل. اكيد ان المواطنين والمواطنات ديال اكادير كلهم كيتسائلوا علاش 20 فبراير كل مرة بالنهار وبالليل وفي الصباح وفي العشية كتنظم مسيرات وتظاهرات تعبويه وكتدعي المواطنين. رايه 20 فبراير صوت عالي كيرفرف وكيقول لا الفساد، لا الظلم، لا القمع، لا المحسوبيه، لا التشفيط، لا الثروات ديال الشعب. اجي تشارك في المسيره، اجي تشارك في المسيرة، اجي تشارك في المسيره، اجي تشارك في المسيرة. وإلا جاك الطغالي، ولا جاك الدغالي، وإلا جاك الطغالي، ولا جاك الدغالي، وإلا جاك المغالي، ولا جاك المغالي، وإلا جاك المغالي، ولا جاك المغالي، وإلا جاك الطغالي، ولا جاك الدغالي، وإلا قهرك الرشوة، ولا قهرك الرشوة، وإلا قهرك الرشوة، ولا قهرك الرشوة، وإلا قهرك الاستبداد، ولا قهرك الاستبداد، وإلا قهرك في الاستبداد. ولا قهرك الاستبداد. كندعيو المواطنين والمواطنات، ندعوهم لغدا للالتحاق بالمسيره النضاليه الاحتجاجية السلمية اللي غتكون ابتداء من الساعة 10 ليلا امام السينما ديال السلام بالبطوار. علاش الاحتجاج هو الوسيلة ديال النضال ديال 20 فبراير؟ لان التاريخ ديال العالم كله بدون استثناء في جميع البلدان العالم بين بان التظاهر والاحتلال ديال الساحات العمومية والاحتجاج هو الوسيلة الوحيدة اننا ننتزعوا الحقوق ديالنا كاملة مكموله. هذه 50 عام اللي ضايع كنضلوا في الشوارع، حقنا اللي ضايع، كنضلوا في الشوارع، حقنا اللي ضايع، كنضلوا في الشوارع. في التاريخ خالدة، 20 فبراير المجيدة، في التاريخ خالدة، 20 فبراير المجيدة، في التاريخ خالدة. ولا قهرك الرشوة، ولا قهرك الرشوة، ولا قهرك الأسد. ولا قهرك الاستبداد، ولا قهرك الاستبداد، ولا بغيت الحرية، ولا بغيت الكرامة، واجي تشارك في المسيرة، واجي تشارك في المسيرة. بغاو يكونوا مواطنين، بغاو يكونوا ناس كرماء عندهم الكرامة ديالهم وعندهم الحقوق ديالهم كمواطنين كمغاربه. اليوم الشباب كذلك هم يطالبون بالمحاكمه ديال المفسدين، ديال المختلسين، ديال الناس اللي هبوا المال العام، باش نكونوا واقعيين ونعطوا ارقام وما ندوروش على الجماهير الشعبية، نعطوا فقط واحد المؤسسة رسمية ديال بلاد الشعب، ونعطوا واحد المبلغ اللي هو مالي مختلف من داخل المؤسسة باش ومالي بالملايير، عطاو للشعب الحرائق، ومالي بالملايير، عطاو للشعب الحرائق، ومالي بالملايير، عطاو للشعب الحرائق، ومالي بالملايير، عطاو للشعب الحرائق. كتمشي من 244 مليار سنتيم في الشهر سنويا الى هذا الموسم ديال 2007 اللي هو كنتكلم حسب الاحصائيات ديال المجلة ديال فوريس الامريكية ورجعوا ليها الى 288 مليار. الى قسمنا هذا المبلغ يوميا كتعطينا 24 مليون يوميا، تعطينا 88 مليون يوميا، وكتعطينا كذلك 24 مليار في الساعة في الشهر. الى شدينا هذا المبلغ غادي نحققوا 60 مليون منصب ديال الشغل بمعدل ديال 4000 درهم شهريا. او شوفوا الفلوس الشعبية كتمشي، وياك شحال حنا كنحتاجو، علاش حنا خارجين؟ غادي نبقاو خارجين لان هذه وزاد.